السلام الخوت، فيديو جديد كتشوفوا معايا هنا في مدينة مراكش. واحد الفيديو اللي واعر اللي ما تعيشوا معايا، واحد المغامرة اللي جديدة أول مرة غنديرها هنايا في مدينة مراكش. كتشوفوا معايا خرجت في هاد البلاصة اللي خاوية، كتشوفوا معايا غير off-road هنايا. بغيت نتريني شوية اليوم، مع اليوم الحد، ومن هنا كتشوفوا معايا هاد البلاصة هادي، واحد البلاصة اللي واعرة. قول لي واش بغيتي نبقى ندير لكم مرة مرة بحال الفيديوهات اللي واعرين. كتشوفوا معايا نخرج ال off-road بالدراجة الهوائية، نبقى ندير لكم بحال الفيديوهات هادو. صراحة دوزت واحد الساعة اللي واعرة في هاد البلاصة هادي، واخا صعيبة هنايا. كتشوفوا معايا فالحجر بزاف وال piste، كاين تبارك الله تما وكاين الغيس. هانتوما كتشوفوا معايا قدامي هنايا. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، وخلي اخويا الاشتراك ولا اختي هاد الاشتراك في القناة، ودير واحد like. كتشوفوا معايا ولي فيديوهات جداد عاوتاني، مغامرات جديدة انا في هاد القناة هادي. ويلا نخليكم حتى الفيديو جديد، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتهلاو في راسكم الخوت.